قصة اليوم عن موظفة قلبها طيب، كانت ضحية لأسوأ مديرة ممكن تسمعوا عنها بكل حياتكم. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من جزيرة لونغ آيلاند بولاية نيويورك، وهو المكان اللي عاشت فيه بطلة القصة ديبي ستيفنز. ديبي هي سيدة من مواليد عام 1965، وهي أم منفصلة، وكانت عايشة مع ابنها وبنتها بجزيرة لونغ آيلاند، وبتشتغل بشركة توكيلات سيارات اسمها مجموعة أتلانتيك للسيارات، وهي الوكيل لمعظم ماركات السيارات المعروفة بالساحل الشرقي للولايات المتحدة. ورغم إنها شركة كبيرة ومعروفة، إلا إنه الموظفين ببعض الفروع ما كانوا مرتاحين بالشغل فيها بسبب عدم تقدير جهدهم ماديا ومعنويا رغم ضغط الشغل الكبير اللي كان عليهم. واحد من هالفروع كان الفرع اللي بتشتغل فيه ديبي، لهيك قررت إنها تدور على شغل تاني، وفعلا راسلت عدة شركات وقدرت تلاقي شغل بولاية فلوريدا على بعد أكثر من 1000 ميل من المكان اللي عاشت فيه كل حياتها. بالبداية ترددت، خصوصا انها اذا انتقلت رح تكون بعيدة عن بنتها، بس بعدين حسمت امرها وتركت شغلها بشركة السيارات وسافرت لفلوريدا عام 2010. خلال وقت قصير اكتشفت ديبي انه الحياة بفلوريدا ما كانت مثل ما متخيلتها، خصوصا انها ما بتعرف حدا هنيك. صارت بعيدة مو بس عن بنتها وعن كل الناس اللي بتعرفهم وبتحبهم. ورغم انها كانت تروح للونغ آيلاند لتزور بنتها كل فترة، إلا إنه هالشي ما كان كافي بالنسبة إلها، لهيك كانت متمنية إنها تقدر ترجع للمكان اللي عاشت فيه كل حياتها. خلال زيارة من زيارات ديبي لبنتها بلونغ آيلاند، راحت لتزور زملائها السابقين بشركة السيارات، وهي طالعة من الشركة شافت بالصدفة مديرتها السابقة. مديرة ديبي السابقة اسمها جاكي بروشا، وعلاقتها معها كانت عادية مثل علاقة أي موظفة بمديرتها. سألتها ديبي عن أخبارها، قالت لها جاكي: أخباري مو منيحة أبدا، عندي فشل كلوي، وقالوا لي الأطباء إني بحاجة لزرع كلية. لقيت شخص يتبرع لي بكليته، بس لسه ما عملنا الفحوصات لنشوف إذا في تطابق أو لا. تأثرت ديبي بكلام جاكي وقالت لها: إذا ما طبقت الفحوصات مع الشخص اللي ناوي يتبرع لك، أنا مستعدة أتبرع لك بكليتي. ابتسمت جاكي وهزت براسها مثل كأنها اعتبرت كلام ديبي مجرد مجاملة. انتهت إجازة ديبي ورجعت على فلوريدا، واكتشفت بعد الفترة الحلوة اللي قضتها بلونغ آيلاند إنها لازم ترجع لهنيك بأسرع وقت ممكن، حتى لو بدها تضطر ترجع لشغلها القديم. جربت إنها تراسل الشركة اللي كانت تشتغل فيها على أمل إنهم يقبلوا يوظفوها عندهم مرة تانية، رغم إنها كانت شبه متأكدة إنهم ما رح يقبلوا على اعتبار إنها هي اللي تركت الشغل عندهم. بس قالت لحالها بجرب، مو خسرانة شي. وتفاجأت بعد كم يوم إنه تم قبولها بالشركة ووظيفة أحسن من وظيفتها القديمة. بعام 2011 تركت ديبي فلوريدا ورجعت لحياتها القديمة بلونغ آيلاند، وكانت مبسوطة كتير لأنها عرفت قيمة إنها تكون بين أهلها وناسها بعد ما جربت الحياة بمكان غريب. بيوم من الأيام كانت ديبي بمكتب مديرتها جاكي وعم يتناقشوا بالشغل، وفجأة جاكي سألتها: كنتي عم تحكي جد لما عرضتي علي إنك تتبرعي لي بكليتك أو كان مجرد كلام؟ قالت لها ديبي: أكيد كنت بقصد كل كلمة قلتها. قالت لها جاكي: نتيجة الفحوصات بيني وبين المتبرع طلعت مو متطابقة، وإذا أنت موافقة على التبرع بكليتك لازم تعملي فحوصات لنتأكد من التطابق. كانت ديبي مبسوطة أنها قدرانة تساعد بإنقاذ حياة مديرتها وما طلبت بالمقابل أي شيء. عملت الفحوصات، ولسوء حظ جاكي كمان هالمرة ما كان في تطابق، وديبي ما بتقدر تتبرع لها بكليتها. ورغم هيك ظلت مصرة أنها تلاقي طريقة تساعد فيها. نظام التبرع بالكلى بالولايات المتحدة بيعتمد على شبكة داخل المستشفيات للأشخاص المتبرعين والأشخاص اللي بحاجة كلى، وفي حال شخص قرر يتبرع بكليته لمريض وتبين أنه ما في تطابق، بيقدر يتبرع بالكلية لشخص غريب مقابل أنه يرتفع اسم المريض اللي عم يتبرع مشانه على قائمة الانتظار. يعني إذا تبرعت ديبي بكليتها لشخص غريب متطابق معها، اسم جاكي بيرتفع مباشرة من آخر قائمة الانتظار لأولها، وبتقدر تلاقي متبرع بسرعة، وبدل ما تنتظر دورها بالعملية سنين، خلال كم يوم بتقدر تعمل العملية. كان في شخص متطابق مع ديبي بولاية ميزوري
وتبرعت له بكليتها. وبفضل هالشي جاكي قدرت تعمل العملية مباشرة. ولحسن حظها كانت جراحة زرع الكلية لجاكي ناجحة بنسبة 100%. أما ديبي فكان حظها سيء. خلال العملية طبيب الجراح صاب عصب من الأعصاب عن طريق الخطأ، وهالشي تسبب لها بآلام شديدة بعد العملية، وصار لازم ترتاح فترة طويلة لحتى تتعافى. خلال فترة قعدة ديبي بالبيت بعد العملية اتصلت فيها مديرتها جاكي. كانت ديبي متوقعة أنها متصلة فيها لحتى تتشكرها أو لتطمن على صحتها كيف صارت، بس طلعت متصلة مشان شي تاني. كانت متصلة فيها لحتى تبهدلها لأنها قاعدة بالبيت وما رجعت للشغل، وهالشي كان بعد مرور أقل من 4 أسابيع على إجراء العملية. ليش قديش المدة اللي المفروض ترتاح فيها ديبي بعد تبرعها بالكلية؟ المدة بالحالة الطبيعية 2 شهر، وبالنسبة لديبي المفروض تكون مدة راحتها أطول بسبب الخطأ اللي صار أثناء الجراحة. ورغم معرفة جاكي بالخطأ إلا أنها ما تفهمت الموضوع، واعتبرت إنه هالشي مشكلة ديبي الشخصية والشركة ما لها أي علاقة فيها. فعلا قمة نكران الجميل، تبرعت بكليتها مشانك بدون ما تطلب أي مقابل، وإنتي مو مستعدة حتى تنتظري لحتى تتعافى وترجع على الشغل. ما كان طالع بإيد ديبي تعمل شي إلا أنها تداوم رغم أنها تعبانة. بعد عملية التبرع بالكلية في احتياجات للمريض المفروض يتم مراعاتها بمكان عمله. شو هي هالاحتياجات؟ إنه يكون في وصول سهل للحمام بين ما يتعود الجسم على العمل بكلية واحدة، وإنه ما يحمل الشخص أكثر من 5 كيلو. تقدمت ديبي بطلب إنها تقدر تروح للحمام خارج وقت الاستراحة، وإنها ما ترفع أوزان أكثر من 5 كيلو. ورغم إنها أشياء ضرورية رفضت جاكي الطلب. مو بس هيك، صارت تعاملها مثل كأنها ما عملت أي عملية، وتتقصد تخليها تحمل أشياء وزنها أكثر من المسموح. هالشي خلى ديبي تتعب وتدهورت حالتها الصحية أكثر، واضطرت جاكي تعطيها إجازة مرة تانية. ورغم كل اللي صار ما ندمت جاكي على اللي عملته بديبي. رجعت اتصلت فيها مرة تانية على البيت وبهدلتها مشان ترجع تداوم. قالت لها بسبب قعدتك الطويلة بالبيت صار عند الموظفين انطباع اني عم عاملك معاملة مختلفة لانك تبرعتي بكليتك مشاني. رجعت ديبي على الشغل، ومع هيك جاكي ما كانت راضيانة. صارت تعاملها معاملة سيئة وتصرخ عليها قدام باقي الموظفين بدون سبب. اللي صار مثل كأنه جاكي تحولت وبين وجهها الحقيقي بعد العملية. بيوم من الأيام تفاجأت ديبي بقرار نقل مكان دوامها لمنطقة بتبعد حوالي 80 كيلومتر عن بيتها. مو بس هيك، المنطقة اللي نقلوها عليها خطرة وبتصير فيها جرائم كتيرة. الوضع صار صعب جدا بالنسبة لديبي. كيف بدها تسوق سيارتها كل يوم 80 كيلومتر روحة و80 كيلومتر رجعة وهي بهالوضع الصحي؟ بالنهاية قررت انها تبعت شكوى ضد جاكي لإدارة مجموعة أتلانتيك للسيارات تشرح لهم بالضبط اللي صار معها. بس اللي صار ما توقعته ديبي ولا حتى بأسوأ كوابيسها. بعد كم يوم من إرسالها الشكوى وصلها خطاب فصل من الشركة، وسبب الفصل حسب موارد بالخطاب هو إنه أدائها بالعمل كان دون المستوى، رغم إنه طوال فترة عملها ما تم توجيه أي إنذار إلها. ديبي ما خسرت شغلها بس، خسرت تأمينها الطبي كمان، وصار من الصعب جدا عليها إنها تلاقي شغل جديد بسبب مشاكلها الصحية. وفواتيرها الطبية صارت تتراكم بدون ما يكون عندها مصدر دخل لتسدد هالفواتير. قررت تستشير محامي، والمحامي نصحها أنها تتقدم بشكوى لشعبة ولاية نيويورك لحقوق الإنسان ضد جاكي بروشا ومجموعة أتلانتيك للسيارات. وفعلا هيك عملت. بعد هالشكوى انتشرت القصة إعلاميا بشكل كبير. كان في تعاطف كبير مع ديبي، كيف تتبرع بكليتها مشان مديرتها وبيكون جزائها فصلها من الشغل. وبنفس الوقت كان في غضب من الناس تجاه الشيء اللي عملته جاكي، خصوصا بعد صورة إلها نشرتها صحيفة نيويورك بوست وهي داخلة على بيتها وحاملة زجاجة شامبانيا بعد عملية زرع الكلية. من المعروف إنه المشروبات الكحولية بتسبب أضرار للكلى، وبعد هالصورة بين الموضوع إنه جاكي خدعت ديبي لحتى تاخد كليتها بس مشان تستمر بإدمانها للكحول. حاولت تكون لطيفة لما سألت من قبل وسائل الإعلام عن طرد ديبي بعد تبرعها بكليتها. قالت أنا ممتنة إلها لأنها أعطتني كليتها وما عندي أي كلام سيء أقوله عنها. اللي عملته كان رائع بالنسبة لي وما بتمنى لها إلا كل خير. طالما هيك رأيها، ليش كانت تتعامل مع ديبي معاملة سيئة وتصرخ عليها قدام الموظفين؟
بالنسبة للشكوى اللي قدمتها ديبي، أقرت شعبة ولاية نيويورك لحقوق الإنسان إنه ديبي تم استغلالها من قبل جاكي ومجموعة أتلانتيك للسيارات. طالب محامي ديبي بتعويضها بمبلغ 15 مليون دولار تتكفل بدفعهم جاكي ومجموعة أتلانتيك للسيارات، وكان من المتوقع إنه يصدر حكم بهالشي، بس اللي صار إنه جاكي استغلت طيبة قلب ديبي للمرة الثانية. كيف؟ اقترحت جاكي على ديبي بأنه يتم تسوية الخلاف خارج المحكمة، لأنه إصدار حكم ضد الشركة رح يتسبب بتخريب سمعتها. وبالفعل وافقت ديبي رغم كل شي عملوه فيها وتنازلت عن القضية. تفاصيل التسوية ما تم نشرها بوسائل الإعلام، بس مو مستبعد أبدا إنه ديبي تكون رضيت بمبلغ أقل بكتير من اللي كانت رح تاخده لو ما تنازلت. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.